ايوا اختي اش غنقول لك، المهم انا راه صايمه صيام اسلامي وغندير وجبة وحده، وقلت اش ندير ما ندير شي كسريه ديال الرفيسه اللي تكون صحية وبنينه وتكون مهم ماشي هي تكون فيها جات كتحمق البنات. درتها بالدقيق ديال القمح. المهم هانتوما خليكم مع الفيديو تشوفوا كلشي باذن الله. هنا البنات عندي واحد شوية ديال الدجاج، ديروا الكمية اللي بغيتو. عندي 5 الفصوص ديال الثومه وعندي 2 ديال البصله. وهنا خلاص هذه غادي نحتاجها الكاشير والقنصه. صافي البنات، وغنجيب غندير كلشي في الكوكوط، ديك البصله والثومه، وغندير زيت البلدية وشي 2 معالق كبار. المهم انا كنعرف قياسي، ودرت 2 معالق كبار ديال القزبر والمعدنوس والحلبه. راه déjà درتها كطبخ باش ما تجينيش مرة البنات، كنطبخها على 3 المرات، كنبدل ليها الماء. هنا راه بدلت ليها الماء، تعاود تطبخ ونعاود نبدل ليها الماء. هنا صافي كنقلي اللحم ديالي في هذيك زويته بلديه والربيع والثومه والبصله حتى طيح ديك البصيله مزيان وصافي. المهم عاود الحلبة راه كنبدل ليها الماء، انا عاوتاني هنا راه بدلت ليها الماء البنات، يعني 3 المرات. ايوا صافي هنايا غادي نرجع ندير العطريه، غندير معلقه صغيرة ديال الخرقوم البلدي، معلقه صغيرة ديال سكينجبير، واحد شوية التحميره، السمن الحار، البزار، الملحة. المهم ديروا قياسكم. هنايا غندير الكاشير، غنحتاج 4 الكناصي و4 ديال الكبده و4 المعالق ديال الدقيق ديال القمح وشوية ديال التحميره والبزار والخرقوم وسكينجبير. ديروا قياسكم، المهم كل كيعرف قياسو في داكشي ديال العطريه ما كاينش مشكل. و4 البيضات والثومه والحامض والعشوب اللي عندكم. انا درت الزعتر ودرت المرسيطه. زعما الله يعطيني الصحة وخلاص. واحد المريقه البنات جات يا سلام. هانتوما تشوفوا ما شي الدخان، البخار شي الدخان تلفت صافي كيمشي عليا. خلينا هاد الحمى تقلات مزيان مع ديك السمينه وزيت البلدية والعطريه. ايوا دابا غنديروا الحلبة ديالنا نسدو عليها الطيب. المهم مع كنخدم بيد وحده وكنصور بيد وحده، وعندي داك باش كيصوروا وريني العكس هما يدير هما الحلبة وشوية العكس. ديك الحلبة اللي سلقتها 3 المرات، درت واحد الكميشه ديال هذا ديال العدس، وغنمرقو دابا ونخليوه يطيب. وندوز ندير داك الكاشير نديرو في الميكه حتى هو، نديرو حتى هو هنايا يطيب. يلاه خليكم معايا البنات، نديرو الماء عندي غليان. ايوا صافي حتى الاخر وذوقوا الا خاصكم مليحة، خاصكم بزيره، وشوفوا القياس ديالكم. المهم انا كندير، انا عارفه قياسي، هذا هو القياس، ما نزيد حتى حاجة. دابا كل واحد كيعرف قياس كوكوطو وتيعرف قياس. سبحان الله راه المراة ما حدا كتطول في الكوزينة زعما كتكون عندها ديك تتمكن من المذاق ديال اي حاجة. يلا صافي مرقتو البنات ونخليوه صافي. هنا الكاشيره راه طحنتو جا على هاد الطريقة، وزدت ليه حتى الربيع البنات، نسيت ما صورتوش معكم، ودرتو هنا في الميكا ونديرو يطيب. هنا غادي ندوز نعجن المسمن ديال القمح، شوية الخميره وشوية ديال الملحة صافي وغنعجنو. ها نتوما كندلكو هكايا مع ديال القمح دغيا كيتدلك، ماشي بحال ديال ال force يكون قاصح. صافي هنا من بعد ما سديت على الكوكوط هي طابت البنات، جات كتحمق، واحد الريحة واحد المذاق هائلة هائلة وهائله وهائله. هنا هو المسمن ديال القمح صافي راه كديتو، كاشير حتى هو طاب. دابا نسكيو الكسريه ديالنا يا البنات، يا خواتاتي يا حباباتي. اش غنقول لكم، ما شهيتكم صراحة صرعتها. المهم الله يعطيني الصحة وخلاص. ايوا جربوها بهاد الطريقة وردوا عليا الخبر. هنا البنات قلت لكم انا غندير غير وجبة وحده، غناكل مع راسي تنشبع، فيها البروتين، فيها شوية النشويات، مهم فيها البيض، فيها كلشي، وداك الكاشير عامر كل بروتين، ها الكبده ها القنصه ها البيض ها كلشي كاين الحمد لله. هنا صافي راه كنت سخنت شي شوية في الفران باش يجيني شوية مقرمش وصافي. هاني هي المريقه ديالي جات خطيرة، شهيتكم. باش ما تقولوش راه حنا كنديروا ريجيم ديال الفلالس، راه خلا واحد السيد الله يجازيه بخير، حنا راه كناكلو وكنقصوا. ايوا تيقي ولا ما تيقيش كنقص. انا راه ما شاء الله راه نقصت 20 كيلو ومازال كنقص، ومازال البنات كنقص. المهم انا الدجاج ديالي كنسقي به الكسريه ديالي، والحلبه جات خاطره وجات بنينه وما حراش، مع طبختها البنات 3 المرات جات بنينه. المهم انا دابا راه مع كليتها البارح. ايوا البنات اليوم راني مثلا ندير لكم مونتاج ونمشي هي في نفس الوقت. ايوا نسكيو مزيان داك المسمن ديالنا كيتشرب داك البلول ديال الحلبة، مع فيها عديسه وفيها سمينه وفيها زويته بلديه، كما شفتوا كلشي في الاول. ايوا نسكيو مع راسنا. ايوا درت ديك اللحيمات هكايا وراجلي عجبات وقال لي الله يعطيك الصحة. واخا حتى انا راه كنعود عائلتي انهم ياكلوا اكل صحي، ما درت فيها حتى نقطة ديال الزيت الاخرى. كما تتشوفوا الكاشير جا هو هائل هائل. ايه الله يعطيني الصحة وخلاص. ايوا شتي الكاشير كي جا البنات، جا كيحمق. بحال هاد الطريقة ديروها للدجاج، ديروها باي طريقه، وديروا كاشير وليداتكم في الدار وياكلوه وانتم مرتاحين. هذا راه فيه العشوب كما قلت لكم، فيه الزعتر والمرسيطه، جا بنين، والثومه والحامض والبيض. المهم حتى راكم شفتوا اش درت فيه. ايوا صافي نزوقو شوية هكا. قالك العين تتاكل قبل من الكرش، نديرو فيها شوية د البيض. المهم البنات انا كنشارك معكم داكشي اللي كندير وكنقص، ما كنزيد عليكم ما كنقص عليكم، هادشي اللي عطا الله الحمد لله. ما كنديروش ريجيم ديال الفلالس، راه كناكلو. ولكن بحال دابا هاد المرة ما غندير هاد الوجبة وكنت صايمه، déjà خديت الكاس ديال الماء واحد التسميره ومشيت صليت وجيت سكيت الكسريه ديالي وناكل مع راساتي انا وليداتي الحمد لله. في هاد البرد نسخنوا مصيرناتنا. ايوا ما شهيتكم حقكم في الجنة، ونتمنى انكم تبارطاجيو هاد القناة وتشجعوني بتعاليقكم الزوينة وب les likes وبلي ديروا لي abonner باش قناتي تكبر ان شاء الله، ونشارك معكم اي حاجة كنديرها اللي هي صحية. الى اللقاء ونتلاقاو فيديو قادم. تنبغيكم بزاف بزاف، ما تنساونيش من les likes.